بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما سبحان والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. سبحان الله فألهمها فجورها وتقواها. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك سبحان الله فصل لربك وانحر